السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نشوفو كذلك اليوم درس اللي هو جدول الضرب، حصة في جدول الضرب، ولكن اليوم غادي نشوفو جدول الضرب ديال 8 كما سبقتنا شفنا جدول الضرب ديال 9. إذا نبداو على بركة الله. إذا جدول الضرب 8 مزيان. نبداو أول شيء 8 في 8. يعني كما تعودتوا اكتبوا الجواب 64 صح. نمروا بعد منها 8 في 5. اكتبوا الجواب 40. 8 في 8. اكتبوا الجواب 64. هنا 8 في 5. اكتبوا الجواب هو 40. نمشيو 8 في 3. 24 صح. 8 في 8. اكتبوا الجواب اللي هو 64. 8 في 5. دائما كتاب نقطة فاصلة كتاب نقطة فاصلة كتاب وغادي تتعمر السطر في الورقة. إذا 8 في 5 40 صح. 8 في 3 24. 8 في 5 40. نكون شوية سريع، ما حنا تنعاودو ما حنا تنكونو شوية سريع. 8 في 3 24 صح. نمشيو 8 في 9. شفناها قبل اللي هي 9 في 8. حيت هي 9 في 8 ضرب تبادلي، يعني واخا نبدلو الأماكن ديالهم ما تيتغيرش الجواب. إذا هي 9 في 8. شفنا في جدول الضرب ديال 9 اللي هي 72. مزيان. 8 في 3 اكتبوا 24. 8 في 9 72. 8 في 5 كتاب 40. 8 في 3 24. 8 في 8 64. 8 في 9 72. 8 في 3 24. 8 في 5 40. 8 في 9 72. 8 في 8 64. 8 في 3 24. نمروا العدد الآخر 8. لأن 8 في 9 نديرو دابا 8 في 2. 8 في 2 هي 16. مزيان. 8 في 9 72. 8 في 3 24. 8 في 2 16. 8 في 8 64. 8 في 2 16. 8 في 5 40. ودائما تكمل الفيديو وعاود مرة أخرى ثاني وعاود رجع ثاني عاود الفيديو من جديد وحفظ باش تحفظ مزيان. وسير رجع ثاني جدول الضرب ديال 9. مازال غادي نشوفو جداول ما حتى غادي نزيدو
القدام ما جددنا المرة الجاية جدول الضرب ديال 7 غادي يكونوا نقصنا شي شوية علينا 6 غنقصو شوية غادي تتسهل الأمور بدينا من الصعيب وغادي للسهل مزيان نديرو 8 في 7 8 في 7 8 في 7 56 8 في 9 72 8 في 7 56 8 في 3 24 8 في 7 56 8 في 5 40 8 في 8 64 كون سريع وكتب 8 في 7 56 8 في 2 16 8 في 7 56 8 في 3 24 8 في 7 56 8 في 9 72 8 في 7 56 8 في 5 40 8 في 8 64 8 في 7 56 8 في 2 16 8 في 7 56 دائما هذاك الجداء اللي تنقدم جديد تنعاودو بزاف ديال المرات مقارنة مع الآخرين باش يتحفظ من خلال الوسط منهم باش يتحفظ مزيان 8 في 9 72 8 في 7 56 8 في 3 24 نضيفو جداء آخر نديرو مثلا 8 في 4 8 في 4 نكتبو 32 8 في 2 16 8 في 4 32 8 في 7 56 8 في 3 24 8 في 4 32 8 في 7 56 8 في 8 64 8 في 4 32 8 في 9 72 8 في 4 32 8 في 3 24 8 في 5 40 8 في 7 56 8 في 4 32 8 في 2 16 8 في 4 32 8 في 8 64 8 في 4 32
8 في 9 72. 8 في 5 40. 8 في 4 32. 8 في 3 24. 8 في 4 32. 8 في 7 56. ما زالت بقى لنا قلنا 8 في 6 هي 48. 8 في 4 32. 8 في 6 48. 8 في 2 16. 8 في 7 56. 8 في 6 48. 8 في 8 64. 8 في 6 48. 8 في 9 72. 8 في 6 48. 8 في 3 24. 8 في 5 40. 8 في 4 32. 8 في 6 48. 8 في 3 24. 8 في 7 56. 8 في 6 48. 8 في 9 72. ديما كتب 8 في 6 48. 8 في 4 32. 8 في 8 64. 8 في 6 48. 8 في 2 16. 8 في 5 40. 8 في 6 48. إذا هادو هما اللي غادي نحتاجو. 8 في 1 راه 8. 8 في 10 80. هادوك ساهلين. إذا هادو هما المهمين اللي خصنا نحفظو ونعاودو ومزيان وغادي نستافدو أكثر فأكثر. غنمشيو الآن غنعطيكم اللي يلاه حضر معنا أول مرة. غنعطيكم العدد نتوما تعطيوني الجداء. ديما 8 في دائما 8 مضروبة في عدد. يلا سيدي 64. شكون العدد اللي غنضربو؟ ديما كتب 8 في نقطة فاصلة. 8 في نقطة فاصلة. فهنا وجوب هنا وغادي تتكمل تاني السطر. إذا هي 8 في 8. مزيان. أنا بقى بصحيح غادي هنا ونعطي عدد آخر 32. فكر 8 في 4 16. 8 في 2 72. 8 في 9 24. 8 في 3 40. 8 في 5 نديرو هنا 48.
8 في 6 56. 8 في 7 32. 8 في 4 72. 8 في 9 48. 8 في 6 32. 8 في 4 24. 8 في 3 40. في 5 56. 8 في 7 64. 8 في 8 72. 8 في 9 24. 8 في 3 48. 8 في 6 32. 8 في 4 16. 8 في 2. ونكونوا وعاودوا راه غادي تحفظوه مزيان وغادي توليو راه جدول الضرب هو الاساس في الرياضيات. راه اللي ما عرفش جدول الضرب راه يبقى عنده مشكل في الرياضيات دائما. اذا عاودوا هذا الفيديو عاودوه ورجعوا ديال الابتسامه حتى هو عاودوه حتى تحفظوا جدول الضرب مزيان، وحيت غادي نستافدوا منه. غادي نشوفوا جدول الضرب ديال 8 في الفيديو الموالي ولكن بطريقه اخرى حتى هو ديال 9 باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.